يدي غير دخلت لداخل الصباط، حسيت بشي حاجة قاصحة ومرخوفة في نفس الوقت، بحال واحد الكويرة ملفوفة في شي توب. سحبت يدي بسرعة، قلبي صافي وصل لحلقي. نورا قربات: شنو كاين؟ قلت ليها وصوتي كيرتعش: حسيتي بشي حاجة لهيه؟ دخلت هي يدها وسحبات داكشي. كان واحد المنديل صغير مدور بحال الكويرة، مربط بخيط حمر. نورا غير شافتو صوتها طلع: واع سمية، هذا راه حجاب. حسيت بعرقي بارد كيهبط في ظهري. حجاب؟ كيفاش؟ علاش؟ نورا بدات تحل داك الخيط والمنديل بيدين كيرتعشوا وهي كتمتم: بسم الله بسم الله بسم الله. تحل المنديل، خرج واحد الوريقة صغيرة مطوية بزاف وحدها محلول شوية، كيبان فيها حروف مقطعة ومربعات، ومع الورقة كان كاين شوية ديال الشعيرات ملفوفين في خيط رقيق وحبيبات صغار بحال ديال الملح ولكن بلون غريب. نورا شدات الورقة بطرف صباعها وعينيها تعمروا بالدموع: سمية، هذا راه سحر ماشي لعب. حسيت الدنيا ضاخت بيا. سحر عليا أنا من عكوزتي؟ الشك والطعنة، دماغي ما بقى فيه والو. كيفاش واحد الإنسانة كتقول لي يا بنتي والله يكمل عليك بالخير ومن تحت لتحت دايرة ليا هاد الشي؟ بديت كنخمم، يمكن باغية تشدني في دارهم، نبقى ساكتة ما نهضرش، نسمع غير لها، ولا باغية تفرق بيني وبين ولدها إلا ما سمعتش الكلام. نورا شدتني من كتافي: شوفي دابا ما بقى وقت للصدمة، خاصنا نتصرفوا. إلا بقى هاد السحر في الصباط ولبستيها الله يستر ما وقع لك والو في هاد الليلة. قلت ليها: شنو نديرو؟ نعيطوا لشي فقيه؟ فوقاش؟ دابا والناس كاملين برا كيتسناو يدخلوك لبيت النعاس. لا حبيبه، خاصنا نتصرفوا حنا. شدات داك الحجاب وحطاتو في واحد الكيس صغير ديال البلاستيك كان فوق الطابله. هانا غادي نهبطو لتحت في الكوزينة، كاين الفران الصغير، نحرقوه ونرميه في الزبل برا. والصباط ديري صباطك ديالك وقولي ليهم داق عليك هذا ولا ما ارتحيتيش فيه. كنت غادي نقول ليها ما نحرقوش باش نواجه عكوزتي بيه، ولكن تخيلت الفضيحة في ليليه العرس والناس واقفين وولدها بيني وبينها. قلت صافي ديري اللي قلتي. حريق في الكوزينة. هبطنا للكوزينه والقلب ديال كل وحده فينا كيدق بحال الطبل. الكوزينة كانت خاوية، غير واحد البنت كتخمل. نورا دخلت للفران، شعلاته وحطات داك الكيس فيه. بديت كنتمتم في قلبي: اللهم يا رب إلا كان هادشي فيه ضرر ليا بعدو عليا، وإلا كان غير وسواس بعدو حتى هو. ما دازوش 5 دقائق حتى بدات واحد الريحة خايبة طالعه من الفران، بحال شي شعر كيتحرق مع عشوب. نورا زادت وعينيها كيضويو: شفتي؟ شوفي الريحة كيف دايرة، هذا ماشي غير ورق عادي. البنت اللي كانت في الكوزينة قربت لينا: البنات واش كتشويو شي حاجة؟ الريحة دايرة في الدار. نورا ضحكات: لا حبيبه، غير حرقنا واحد الورقة قديمة ديال الزيف كانت طالع ليها ريحه خانزه. البنت ما شكاتش وخرجات. نورا حطت الكيس بعد ما طفى كلشي وشداتو بمنديل وقالت ليا: دابا نخرجوا للزنقه من الباب ديال الكوزينة، كاين واحد الدروب اللور نرميه في ال conteneur ديال الزبل بعيد على الدار ونرجعوا كأن والو. وفعلا خرجنا بالنقاب باش ما يتعرف علينا حتى حد، ورمينا داكشي بعيد وقلوبنا حتى هما بغينا نرميوهم من الرعب. الدخول وعينين عكوزتي. منين رجعت للغرفة لبست الصباط ديالي العادي ووقفنا كنوجدو باش يجي ياسين يديني. دخلات يما بكات شوية بساتني وخرجات. من بعد جا هو وعينيه كيضحكوا. سدات الدنيا عليا في هذيك اللحظة ونسيت شوية هذاك الكابوس. ولكن فاش خرجت قدام الناس ودايلين بينا وكيزغردوا، عيني طاحت على عكوزتي. كانت واقفة في الزاوية كتصفق وفمها داير واحد البسمة، ولكن عينيها ما كانوش كيضحكوا، كانت كتقلب في رجليا، كتقلب على داك الصباط البيض. منين شافت بلي ماشي هو، ضمات فمها ولونها صفر شوية. جا في قلبي واحد الكلام، شافت، عرفت بلي الخطة ديالها ما خدماتش. الليالي الاولى في دارهم، مر العرس وبدينا حياتنا. في الاول كلشي كان باين عادي، ياسين حنين، كيسول، كيعاون وكيحاول يوفق بيني وبين يماه. اما عكوزتي ولات كدير ليا لاباس، غير داك النظرات اللي ما كتساليش. مرة قالت ليا في الكوزينة وحنا بوحدنا: الصباط اللي عطيتك علاش ما لبستيش في ليلة العرس؟ ابتسمت ليها: سمحي ليا والله غير ضاق عليا شوية وخفت نتعطل والناس كيتسناو اللبس ديالي الاول. بقات كتشوف في وجهي وقالت: ضاق عليك، غريبة حيت هو اصلا واسع. وقلبها كيبان عليه تغبوان. من داك النهار بدات المشاكل بلا سبب. صباح الحليب فاد، علاش مخلياه فوق البوطه؟ عشية راسك عامر غير تلفون. ليل شوفي يا بنتي، الراجل خاصو مرا تعرف تدير عقلها، ماشي تبقى تتشكل لامها ولصحاباتها. وانا مخبيه داك السر انا ونوره، ما حكيت حتى ليما، خفت تولي الفضيحة كبيرة وتفرق الدار. الحلم اللي فضح كلشي. واحد الليلة من بعد شهرين تقريبا، شفت راسي دايرة صباط بيض نفسه اللي عطاتني عكوزتي، وكندخل لواحد البيت مظلم وهي واقفة في الوسط وفي ايدها الشمعة وكتهضر بكلام ما فهمتش، ودايره حوايج صغار وسط الدايرة. فجاة الشمعة طفات وصوتها تقلب لصرخه، وفقت مخلوعه. توديت وصليت وقلت في قلبي يمكن غير من كثر التفكير. ولكن من غدا في النهار ياسين جا لعندي وعلامات القلق في وجهه: سميه واش شي حد درك ولا قالك شي حاجة من داري؟ قلت ليه علاش كتسول هاد السؤال؟ قال لي حيت البارح في الليل سمعت ماما كتهضر في التليفون مع شي حد وكتقول ليه.